ينعاد عليكم أحبائي المشاهدين بالخير والصحة والسلامة. عيد أضحى مبارك عليكم، إن شاء الله يا رب العيد الجاي تكونوا محققين كل شي بتتمنوه. وبتشكر كل مشتركيني بالقناة. واليوم إن شاء الله بدنا نساوي لكم أكلة الفريكة. هون أنا حطيت اللحمة، طبعا أول شي غسلتها، غمرتها بالمي. إن شاء الله هلا بدي أقيم الزفرة وبحط لها هيل وورق غار وفلفل أسود. هلا هون عنا طلعت الزفرة، بنقيمها. طبعا اخواتي انا بساويها على البخار، ما بتاخد معي وقت كتير. ما قمنا الزفرة مثل ما شفتوا بنحط المطيبات، الورق الغار والهيل والفلفل الاسود. هلا اخواتي ما في داعي لنضيف اكثر من هيك مشان نحافظ على طعمة اللحمة، والملح، نضيف الملح. هلا اخواتي بنخليهم بالبخار تقريبا 35 دقيقة 40 دقيقة، ان شاء الله بكون استوى عنا. هلا اخواتي بالنسبة للفريكة مثل ما شايفين ما شاء الله انا عندي اياها الفريكة مثل ما شايفين خضرة ما شاء الله. هلا اول شي بننقيها مشان اذا فيها بحص، بننقيها اذا فيها بحص او حجار بنقيمهم طبعا. وفي ناس اخواتي بتغسلها دور واحد، وفي ناس بتحط قطعة من القماش وتكون رطبة وبتساويها عليها. يعني ان شاء الله انا رح نقيهم اغسلهم دور واحد ونطبخهم ان شاء الله. هون اخواتي ذوبنا كمية من الدهنة، طبعا حمصتها مثل ما شايفين لحتى اخذت هذا اللون وبنقيمهم. هون اخواتي مثل ما شايفين غسلنا عنا الفريكة، نقيناها وغسلناها وش واحد. هلا بسم الله بنحمص الفريكة، بسم الله. نحمص الفريكة بسم الله تقريبا 5 دقايق. نحمص الفريكة بسم الله تقريبا 5 دقايق. بعد ما استوت عنا اللحمة شوفوا ما شاء الله، هلا بنضيف مرقة اللحمة للفريكة. طبعا حمصناها مثل ما شايفين الفريكة، هلا بنضيف لها مرقة اللحمة. بعد ما ضفنا لها مرقة اللحمة بنظبط ملحها بسم الله، نتركها لحتى أول شي طبعا بنقوي الغاز بعدين بنوصل بسم الله. هلا هون اخواتي بنشوفها بسم الله هيك صارت خلص عنا، شوفوا ما شاء الله. هلا بسم الله نسكرها. هلا هون اخواتي بنضيف اللحمة المسلوقة. هلا بنضيف المكسرات. وبهيك اخواتي بتكون الوصفة عنا جاهزة، ان شاء الله يا رب اضحى مبارك والف صحة وهنا.